ليش يا طفل؟ مو تركي شوف يعني تركي حتى لا رحم الله والديك. والله نفسنا مرات. هذه زوجتي سبعة. الله يخليك اياهم. وش اكبر؟ والله اكبرهم هذا ابو هذا عمار. عمار الله شلونك عمو؟ تعال تعال تعال. عمار رمضان كريم عليك وعلى ابوك وعلى اهلك. شلونك عمو؟ تعال هنا. شارك ابوك شو اسمه؟ بيجو. بيجو يا مجد. يا تعبانة تعبانة اي تعبانة ترى شوفها غير بس مودي اسمها 2000. لا ليش ما هو يبدلها؟ ما يقدر ما عنده، فانا مكلف لان هي سيارة تنطيني اياها على سنة شنو لا يريد وراء دولة جدة يريد يعني تصفية شغلات، فانا ملتهي بيها. شنو الهدية اللي تريد فيها؟ هدية كيف؟ كنت اسالك يعني. كيفك؟ لا على لساني شو؟ عمو شو الهدية؟ عمو تقول كيف احنا كيفك؟ استاذ ماجد كيف؟ احنا مستحيل نحن نتذكر. كيفك استاذ ماجد كيف؟ من تتذكر قل لي. كل هداياتك زينة. الله يسلمك، اريدك كنت تتذكر قل لي. والله عشان احنا نوجه غيرك. ماشي ماشي. في نص ساعة ساعة تتذكر وتقول اريد هدية حتى نعطيك هدية. ماشي بس انا شو الفصل الثاني بس. احنا على ذوقك. حتى لو ما هدية هاي انت هدية. احنا لا عندك ثلاجة ما نعطيك ثلاجة، لا عندك تلفزيون ما نعطيك تلفزيون، لا غير نعطيك شيء كل مولد لا اكو. مولد لا لا علاوي ايدك يا ايدك جيب لنا مولده مولده. هاي مناسبة شهر رمضان الكريم هدية بسيطة نقدمها من برنامج مالنا شيء أبو ياسين من قناة الكريم. يا أبو ياسين الله يخليك. أنا ما بنسأل عليك ولا بنسألك دايم واستغفر الله ورحم الله والديك، الله يديمك والله يخليك. نريد إن شاء الله يا ربي يحفظك ويوفقك بسيارتك اللي هي سيارة رحمة على والديك من المدينة. كل تحياتي لك كل اهلنا بمدينة الحرية وكل محرمات. رحمة على والديك. واحنا بخدم ذاك وتوم الامر. شلون هديه جيتك مولده بسيطة ان شاء الله. بنزينات من السيارة ونشغل وندعي. تشتغل ولا تبول بنزين؟ لا هو الفوق تبعنا تدعم الرشيد القناة الرشيد موفقيه وصحة والله يخليك. وانت استاذ ياسين الله يخليك. مبروك مبروك. انت عم تقول؟ أقول فضائية الرشيد وخيمة للطيبين. اسمع. فضائية الرشيد وخيمة للطيبين. ويم حسين بشرك هذا أبو ياسين. ميت حار أدري كنتي الشربين. ثلاجة البيت جدة جوه ثلاجة البيت جدة جوه ثلاجة البيت جدة جوه ثلاجة البيت جدة جوه. أنت بعد ما تجيها وين جبتها؟ أنا أعزائي المشاهدين طبعا متواصلين لازم لكن بعد الفاصل. رجعنا لكم مشاهدي قناة الرشيد الفضائية بعد الفاصل. شاعرنا محمد الرباعي وبعد عن عزيزك عندك كلمات لطيفة وعندك تقدرني. نعم أقول هالشفت اجى من بعيد وترسى شظي لما وصلنا وطاح لأن هو حظ. بعد في أمر خدمات. رمضان كريم علينا على أمة محمد. الله يسلمك. أنا كمان رشيد الفضائي. احنا ما نريد نتعبك لأنه احنا كان نشوف واحد رجال المشاهدين نريد نعطيك هدية. رحم الله والديك. ما نريد نقول لك كم واحد وهذا تعبانة تبطل. رحم الله والديك. ما راح نجيب كم واحد ثم باليد الحمد لله. والله لا طباخ بعد احسن ما عندنا طباخ اكل. الله يوفقك بكيفك بعد. الله يسلمك. وين علاوي جيب لنا طباخ حتى جيب لنا طباخ يا بس. طباخ يبيني اي والله ما عندي طباخ. يعني ما تطبخين على شو؟ لا عندي بس عن وحده وكل سايلة عليها. ايوه الصراحة ان شاء الله. والله هاي يعني مناسبة شهر رمضان مبارك عليك وعلى أمة محمد وعلى الإسلام كلها إن شاء الله. الله يحفظها، الله إن شاء الله يديمها. الله يسلمك. على أمة محمد وعلينا الحبيب محمد. أنا برد التعب شوي حر. رحم الله والديك. اليوم أعزائي مشاهدي قناة الرشيد الفضائية درجة الحرارة 54. بعد 30 يطلع اعفاء مو عندك من فضائية الرشيد الخير ينطونه ولصدق فقير بيوم ينسونه. ابو ياسين ماجد من يدزونه. يوصونا لا تخلوا حي، يوصونا لا تخلوا حي، يوصونا لا تخلوا حي، يوصونا لا تخلوا حي، يوصونا ها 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 وين كنت؟ تعال تعال وصل الحجية يما كلمتك. رحم الله والديك، بارك الله بكم، الله يوفقكم ان شاء الله، الله يحفظكم، مشكور ان شاء الله. الله يسلمك. بعد مختار منو بعد؟ ابن عامر هذا. عامر، هلا وين عامر؟ عامر هلا هلا بعامر، ومنك وبيك واحنا نقول لك تسلم لنا، الله يخليك بخير، وخذ هديه من عندي، وخذ هديه. شو اسمك؟ عامر مطرود عبد الرزاق. عامر مطرود عبد الرزاق. عامر انت شو اسمك؟ والله صرت عملية ما صحال. ما صحال. طبعا اعزائي خلينا اعزائي المشاهدين، طبعا عامر من سوى عملية، وانتهت العملية؟ الحمد لله. الحمد لله، زد ما عدل. كم واحد بالبيت يا عامر؟ الحمد لله 4. 4. في شنو شغلك؟ عاصم، ما بطلت الشغل. عاصم شنو؟ بطلت الشغل. وجبت شنو بطلت؟ كان بطلت ما اشتغل. يا شلون عايش؟ صار لي لوكيميا مثلك. ما راح يشغلني. لا لا ان شاء الله الله موجود. الحمد لله. شنو ما حد يشغلك؟ الله موجود ان شاء الله وتشتغل وخير وتدلل، واحنا اخوتك واهلك. شو تريد صديقي؟ انا في اللاجئ او مبرد. اللاجئ او مبرد؟ ما يبارك. شو تريد؟ مبرده ولا ثلاجه؟ والله مبرد. مبرده، كم برده ما طلع مي، ثلاجه طلع مي. الثلاجة ما يبارك. ثلاجه؟ ثلاجه ثلاجه على. اذا مشاهدي قناة الرشيد الفضائية، مثل ما شاهدتون الاكل اللي موجود الان على لسانه وقالت مبرده، وبعدين قال لا والله الثلاجة فيها مية. جيب لنا ثلاجه علاوي. شو يقول شاعرنا العزيز؟ اقول يا العايش بحيرة وصاخن بدنياك، فضائية الرشيد بكل كثر وياك، ابو ياسين ماجد هذا اللي تعناك، تطلب ويصيحنا الدولة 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 تطلب ويصيح الدولة تطلب ويصيح. خدمتك خدمتك خدمتك. عامر وين جتكم؟ يلا خدمتك. يلا علاوي شيلها وديها هناك وهناك، وخلي ولد المنطقة ياخذونها ويودوا لك اياها. على السيارة على السيارة. خدمتك خدمتك خدمتك. تدلل. شو تقول قناة الرشيد الفضائية؟ الحمد لله وشكرا لكم ونحن بكم ان شاء الله. خدمتك بالسلامة بالسلامة. اذا اعزائي المشاهدين متواصلين وياكم مثل بعد مختار فاصل. سيدي ممكن تقول فاصل وراجعين. اذا فاصل وراجعين. اوكي. الفضائية وشاعرنا العزيز محمد صابر الربيعي ابو كرار. انت مثل ما تشوف احنا الحمد لله يعني شوفنا والله بركة. احنا اول بركة والله يجيبها ان شاء الله قناة الرشيد الفضائية. ربي يحفظ يعني كل القنوات. اشوفها بالتلفزيون ما تصورت. لا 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 كل القنوات على راسنا. اللهم يحفظ الجميع. يعني قاعد يسوون تعب ما صار. الله يسلمك بارك الله. احنا وين يا وين مختار؟ سجاد وين سجاد؟ تعال تعال تعال. الله يسعدك. تعال هنا. رمضان كريم. علينا وعليكم. الله يسلمك. شلونك خويا؟ احنا نبي هديه من غير ما تعبان، طيب وتعبانين. كم نفسك؟ ايه انتم جايين؟ الله يسلمك، الله يحفظكم ان شاء الله. شو تريد نبي نعطيك؟ كيف شو انا عندك؟ وش بدنا نشرب بالازمه؟ خدمتك، يعني نعطيك مولده، تلفزيون. مولده. مولده؟ علاوي شو مولده؟ مولده، وتدللي عارفك؟ شو اسمك؟ بابا وين بابا؟ ميت. لا يعني يتيم خدم تدللين، وهي هديه بسيطة، وهي مولده. راح نعطيك بعد هديه، نعطيك بعد بنكه حتى تشغل عندك بنكه؟ جيب البنكه، جيب البنكه. هاي المولده شغل من جل البنكه وتنتج برودة. مو؟ الله يوفقك. نشكر قناة الرشيد على المبادرة وعلى مبروك محمد فخر. الله يسلمك. احنا خدمت تدللين. اذا اعزائي مشاهدي قناة الرشيد الفضائية احنا متواصلين لكم. وهاي واحنا كلنا خويا وبالسلامه. بل مثل ما انت توزع هدايا احنا هم نريد نعطيك هديه. الله بس هو باسم المجتمع. فهاي سهام. نور الزهراء. نور الزهراء. اعزائي مشاهدي قناة الرشيد الفضائية، هاي الطفل اسمه نور الزهراء تقول ابو ياسين قناة الرشيد توزعون هديه، احنا جبنا لك هديه وهو عبارة عن قران كريم.